Question 1C. A light of wavelength lambda falling upon a metallic surface releasing electrons with maximum kinetic energy 1 electron volt. يبقى انا لما يكون الويف لينث بلامدا هينزل على السيرفيس بتاع ميتال هيطلع الكترونز الكاينيتيك انرجي بتاعتهم 1 الكترون فولت. انما لما يكون الويف لينث لامدا اوفر 2 فهيطلع الكترونز بكاينيتيك انرجي 4 الكترون فولت. فايند الورك فانكشن بتاعت الماتيريال ديت. الكيس بتاعتي بتاعت فوتو الكتريك افكت، صح؟ نشتغل بالرول بتاعها اللي بيقول ان الكاينيتيك انرجي ايكوال اتش نيو او اتش سي اوفر لامدا ماينس اي دبليو. طيب نشتغل في التو كيسز. الكيس الاولانيه الكاينيتيك انرجي كانت ب 1 الكترون فولت، يعني 1 ملتبلاي اي اللي هي التشارج بتاعت الالكترون. لو انا عايز احولها هسيب الكونستانس بس دلوقتي عشان ما تبوظليش شكل المساله. ايكوال اتش سي الويف لينث لامدا اسمه لامدا، سبحان الله، يبقى انا هحط لامدا ماينس الورك فانكشن اللي انا ما اعرفهاش. عندي كام انون هنا؟ 2 الويف لينث والورك فانكشن. خلاص كده 2 انون مش هقدر اعمل فيهم حاجه. طب هنا لما نيجي نطبق الايكويشن في اللي فوق يبقى كده 4 ملتبلاي اي برضو هتبقى ايكوال اتش سي اوفر الفريكوينسي سوري الويف لينث هيبقى لامدا اوفر 2 تحت اللي تحت يطلع فوق. اوكي يبقى بقت 2 فوق ماينس الورك فانكشن برضو. يبقى انا هنا برضو عندي 2 انون، 2 equations في 2 unknowns. عايز اعمل eliminate omitting بلا بلا بلا. فانا عايز الورك فانكشن تبقى موجوده. انا عايز اكنسل مين؟ الويف لينث. فيبقى الاسهل بالنسبه لي ان انا امسك الايكويشن دي اروح اعمل لها ملتبلاي نيجاتيف 2. ليه؟ شايفين اتش سي اوفر لامدا وهنا برضو في اتش سي اوفر لامدا، دي فيها 2 دي ما فيهاش 2. يبقى نخلي ديت نيجاتيف 2 بحيث نعمل لهم اديشن يروحوا مع بعض. يبقى نيجاتيف 2 ملتبلاي دوت بقت نيجاتيف 2 اي، وهنا في نيجاتيف 2 ودي بقت بوزيتيف 2 اي دبليو. حد عنده مشكله في الستيب دي؟ نعمل للتو ايكويشنز اديشن، الترم ده والترم ده بالسلامه. هنا نيجاتيف 2 اي و4 اي هتدينا 2 اي، ودول 2 ورك فانكشن وواحده نيجاتيف ورك فانكشن هتدينا ورك فانكشن. يبقى الورك فانكشن كده 2 اي بالجول، يعني هتبقى 2 الكترون فولت، على اساس ان هو مدينا الانرجي بالالكترون فولت فاجيبها له بالالكترون فولت. فانا بدل ما اسيب الاي عملتها، وعشان قلبي يبقى مطمن عشان المنهج كله اس اي يونتس يبقى احولها لجول، اعمل ملتبلاي الاي. يبقى هتبقى ايكوال 3.2 تايمز 10 باور نيجاتيف 19 جول. وتحيه للي عرف يحلها. question 2 بي second number 1. حد يقدر يقول لي ايه الابلكيشن بتاع فاينز لو؟ هو انا بقيس الويف لينث فمنه اقدر اجيب حاجه ثانيه، التمبرتشر. يعني هو اكشولي ان انا بقيس الويف لينث فاقدر ان انا اعرف التمبرتشر. يبقى بنقول اللي هو measuring او calculating temperature remotely من بعيد من غير ما المس الجسم. يعني انا قست التمبرتشر بتاعت الصن ازاي؟ انا رحت؟ لا، ده انا قستها من فاينز لو. الست اللي هي في المطار اللي بتشوف في فيروس كورونا ولا لا بالمسدس ده، هو المسدس ده بيعمل ايه؟ هو بيشوف الراديشن اللي خارجه من الجسم، فمن الماكسيمم انتنس ويف لينث اللي خارجه منها هو عنده ايكويشن جوه بيقدر ان هو يطبق فاينز لو يعرف التمبرتشر، يروح ظاهر لك التمبرتشر على الشاشه. 5 بقى هي اللي ثيرمال ايمج. يبقى 5 ثيرمال emission from human body، دي هتبقى ثيرمال ايمجينج in medicine، اللي هي ممكن بقى نفصل نقول ان هو توموجرافي اللي هو detected tumors و embryology. طيب question 3 A number 4 infrared radiation دي بتستخدم في ايه؟ night vision system. question 3 برضو بس B first in photoelectric effect experiment a surface of metal illuminated in an evacuated tube with a monochromatic light its frequency greater than the critical frequency. يبقى هي كده بتطلع ولا مش بتطلع؟ بتطلع electrons of the metal surface. If the experiment repeated with the same light with increasing its intensity to double, what is the effect on؟ أول حاجة على الفوتون انرجي. أنا هزود الانتنسيتي دبل.
الفوتون انرجي الواحد هيحصل له ايه؟ ولا حاجه، ولا حاجه، نو تشينج. ليه؟ لان انا لما بزود الانتنسي يبقى انا بزود النمبر اوف فوتونز، مش بغير في الانرجيز بتاعتهم. according للمودرن ثيوري الانرجي بتاعت الفوتون اتش نيو، يبقى هي بتزيد لما الفريكونسي تزيد او الويف لينث يقل، انما ملهاش علاقه بالانتنسي. طيب نمبر 2 maximum kinetic energy of emitted electron due to falling of light no change برضه. طب ليه no change؟ علشان الكاينيتيك انرجي equal h نيو minus اي دبليو، هتتغير لو غيرت الفريكونسي او الويف لينث او لو غيرت الميتاليك سيرفيس. هل انا غيرت ده وده؟ لا، يبقى كده الكاينيتيك انرجي بتاعت الالكترونز اللي هتخرج ثابته. طيب نمبر 3 the work function of the metallic surface، اكيد نو تشينج لان ده بتاع الميتاليك سيرفيس، يعني هو بيعتمد على الميتاليك سيرفيس، يعني هو بيعتمد على الكايند اوف ميتال. طيب نمبر 4 على الفوتو كارنت بقى، ايه اللي هيحصل للانتنسيتي بتاعت الفوتو كارنت؟ increase to double its value. بصي هما دول مالهمش equation بس كان ليهم graphical relation. لما قلت الانتنسيتي هنا بتاعت اللايت وهنا الكرنت انتنسيتي باي فوتو كارنت، كنت قلت ان لما ده يزيد ده هيحصل له ايه؟ فواضح ان الريليشن عشان ستريت لاين باسنج ثرو ذا اوريجين يبقى دايركت بروبورشنال، فيبقى معنى كده ان لو ده زاد الدبل يبقى دوت هيحصل له ايه؟ هيزيد الدبل. Question 4b second. If the momentum of moving body increased by 25% then its kinetic energy increased by قد ايه؟ دلوقتي يعني ايه المومنتم increased 25%؟ يبقى PL2 هتبقى equal PL1 زي ما هي plus 25% منها. يعني انا لو جيت قلت لك ان مرتبي مثلا انا بقبض مثلا 1000 جنيه، قلت مرتبي زاد 25%، يبقى انا مرتبي الجديد هيبقى 1250 صح؟ يعني ال 1000 زي ما هو زاد عليهم 25% من مرتبي، فيها مشكله؟ انما لو كان قال لي انكريز 2 يبقى كانت الفاكتور بس من غير البلس الاولانيه دي. هي طبعا 25 هتبقى تكريز، بس هو طبعا لو كانت هتبقى انكريز تو كذا كان هيقول لك مثلا 150% 125% and so on. يبقى هي increased by 25%، هي increased to 125%. 25% ديت هي 25 over 100 يعني 0.25، يبقى كده PL2 هي هتبقى equal 1.25 PL1. فاكرين البارتكلز والالكترونز كنت قلت لكم ان اهم فيزيكال كوانتيتي هي مين؟ الفيلوسيتي. دايما لما يدينا حاجه احاول ان انا اجيب الفيلوسيتي لان هي اللي هتحل لي بقيه المساله. يبقى المومنتم انا ممكن افكه لايه؟ ام في، يبقى دوت كده ام في 2 equal 1.25 ام في 1. البادي لما المومنتم بتاعه زاد او قل يبقى الفيلوسيتي زادت، يعتبر الماس ما اتغيرش، يبقى انا اشيل ايه؟ الماس مع الماس. يعني ايه اللي عندنا في المنهج ان الماس ما بيتغيرش، انما ان شاء الله اللي يكبر منكم في المستقبل فالماس بيتغير. ما علينا. يبقى كده V2 ايكوال ايه؟ 1.25 ايه؟ V1. طيب انا عايز اعرف اللي هيحصل الكاينيتيك انرجي. يبقى اقول ان الكاينيتيك انرجي الجديده، لو عايز اعرف بالنسبه للكاينيتيك انرجي القديمه يستحسن ان انا اعمل ريشيو بحيث ان اي كونستنس هتروح، يبقى اوفر كاينيتيك انرجي 1 هتبقى ايكوال كاينيتيك انرجي الجديده هي عباره عن هاف ام في 2 سكوير، كاينيتيك انرجي القديمه هاف ام في 1 سكوير. هاف ام وهاف ام باي باي مع بعض عشان ما يلخبطوناش. بالظبط، يبقى 1.25 V1 باور 2 باور 2 لان الباور 2 عليهم كلهم اوفر V1 باور 2 دول هيروحوا 1.5625. يبقى لو عملت كروس مالتيبليكيشن عشان اظبط الشكل يبقى الكاينيتيك انرجي الجديده هتبقى ايكوال 1.5625 الكاينيتيك انرجي القديمه، يبقى هي increased to ده من الكاينيتيك انرجي صح؟ طب انا عايز اشوف هي increased by قد ايه؟ هو طلب increased by قد ايه؟ اعملها ازاي؟ هنشيل 1. برافو. انا دلوقتي قلت بقبض مثلا 1000 جنيه بقيت بقبض 1250، يبقى انا الزياده قد ايه؟ يبقى انا عملت ماينس للقديمه، يبقى ديت كده هعمل ماينس للكاينيتيك انرجي الاولانيه، يعني هعمل ماينس 1 فهتدينا
0.5625 او بمعنى تاني كانها ايكوال الكاينيتيك انرجي الاولانيه بلس ده في الكاينيتيك انرجي الاولانيه. الشكل ده عشان يبقى برسنتج هنعمل مالتبلاي 100%، يبقى ده يطلع 56.25%، يبقى ايه increased by 56.25%. طبعا اللي تشوز عندي 56% يبقى ايه ده الانسر. Number 3 if the kinetic energy of a particle increased 16 times. هنا بقى مش باي، يبقى هي خلاص هي increased 16 times، يبقى الكاينيتيك انرجي الجديده تبقى equal 16 times الكاينيتيك انرجي القديمه. زي ما قلت قبل اي حاجه انا احاول اشوف الفيلوسيتي، يبقى half mv2 part 2 equal 16 times half mv1 part 2. طبعا half m هتروح برضو مع half m، هاخد سكوير روت هنا وهنا، يبقى معنى كده ان v2 هتبقى equal 4v1. هو عايز الريشيو of change in its de Broglie wavelengths. يعني ايه الريشيو اوف تشينج؟ يعني هو عايز التشينج اللي هو لامدا 2 ماينس لامدا 1 ده اسمه التشينج اوفر الاولاني، ده اللي مطلوب. خلاص يبقى تاني هو عايز ايه؟ عايز التشينج ان ايتس ويف لينث، الريشيو بتاعت التشينج ان ايتس ويف لينث. الريشيو بتاعت التشينج يعني التشينج في الويف لينث اوفر مين؟ الويف لينث الايه؟ الاساسي. ممكن ان انا اعمل حركه بسيطه بس عشان تسهل لي الحساب، ان انا اعمل ديستريبيوت للدينومينيتور ده، يبقى هتبقى لامدا 2 اوفر لامدا 1 ماينس 1 اللي هي لامدا 1 اوفر لامدا 1. خلاص لو حد مش عاجباه ديت ممكن اشتغل على القديمه عادي، حد مش عاجباه الحركه دي اوكي. لامدا 2 لو نفتكر هي عباره عن اتش اوفر ام في 2 ملتبلاي واقلب لامدا 1 اللي هي اتش اوفر ام في 1 بس قلبتها عشان ديفايد، كل ده ماينس 1. الاتش والاتش مع بعض، الام والام، في 1 زي ما هي، انما في 2 هتبقى 4 في 1. في 1 مع في 1 هتطلع نيجاتيف 3 اوفر 4. اكشوال تشينج ممكن نعتبر ان هو ابسولوت، يعني هو انا كده عامل صغير ماينس كبير، فهو التشينج كبير ماينس صغير وخلاص، يعني كل ده ابسولوت. يبقى دوت كده هيطلع 3 اوفر 4 اللي هو 0.75. لو عايزها برسنتج هتطلع 75%. يبقى تاني هو بس الريكوارد ده احنا مش متعودين عليه قوي، ايه هو؟ ريشيو اوف تشينج. ريشيو اوف تشينج يعني التشينج اوفر القديم. خلاص ريشيو اوف تشينج اوف اي حاجه يعني التشينج اوفر مين؟ القديم.